Você paga 12.500. هو صراحة السلام عليكم اخوان، صافي عليكم بخير. فيديو جديد معنا. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم مانهاتن، الاجواء ديالها كي دايرة. دابا حنا كاين في سنترال بارك، غادي نوريكم الاجواء هنايا كي دايرة في سنترال بارك، وندوزو واحد النهار هنايا في مانهاتن يكون زوين. ونخليكم مع الفيديو، وما تنساوش اذا كان كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات like، subscribe. ديال الاجواء ديال سنترال بارك، غادي نمشيو واحد البلاصة فين كانوا مثل الفيلم ديال جون ويك، واحد اللقطه، واحد البلاصة كلشي غادي يعرفها من الفيلم ديال جون ويك. حتى نوصلوا لها وغادي نوريها لكم. المهم الاجواء هنايا صراحة زوينة. هادي الاجواء ديال هنايا، كتلقى الناس يعني مجموعين كيلعبوا كره في شي حاجة في basket، كاين بزاف ديال الناس، so كتلقى الناس من جميع الانواع، تقدر بغيتي تدخل معاهم تلعب معاهم، ما كيقولوش لك شي حاجة. بالنسبة لنا حنايا دابا كنصوروا الفيديو يعني ما نسالينيش اليوم. ديك البلاصة اللي هي كنظن كيديروا فيها شي عروض، يعني بحال قلتي شي واحد كيغني تما ولا هذا، على حسب ما كنظن على الطريقة كيفاش مبنية. هنا هذه هي الطريقة اللي كان داز منها جون ويك في واحد اللقطة ديالو في الفيلم الجزء الثاني ديالو. هنايا كان غادي يكونوا دوك خوتنا اللي كيوصلوهم les emails ديالهم ثاني، زعما انهم خاصهم يقتلوهم وداكشي. كنظن بلي كلشي غادي يعرف هاد البلاصة هادي. The very first one kind of goes into that one also. هنايا الناس كيكريو هاد الباطوات، كيكريوهم من تما، يعني الا كنت بغيتي تكري bateau تقدر تدور به. سنترال بارك ديما عامر، يعني كيجيو السياح من جميع الدول، كونوا اشهر park كاين هنايا في نيويورك، فوقت ما جيتي ليه كتلقى عامر، سواء صباح سواء اي يوم من ايام الاسبوع ديما عامر هكا. صراحة سنترال بارك من أحسن البلايص اللي تقدر تجي ليهم هنايا في مانهاتن. فيه واحد الأجواء اللي زوينة، يعني النفسية ديالك كترتاح هنايا. واخا باش توصل هنا كتكون الطريق عامرة بزاف باش توصل هنا، mais فاش كتوصل هنا يعني كيستحق انك تجي. حنا غادي ندوزو من واحد ال park فين كان تمثل هذاك الكرتون ديال مدغشقر. المهم هذاك الكرتون ديال مدغشقر اللي عارفو راه ال park الحقيقي ديالو هو هذا. حنا باقيين دابا في. المهم حنا قربنا للدخلة، نشوفو واش هي وقالت الدخلة. ها هي. Those are called fins. Sea lions belong to a group of seals called eared seals, and it is a reference to those visible ear flaps. True seals, like our harbor seals, have shorter flippers and no ear flaps. They are much less agile on land than sea lions. True seals have ears, of course, just no external ear flaps. Sea lions have large, round eyes that see both in and out. ما خلاص كيكونوا هنا كيبغيو يدورو بحال هكا، كتبغي تتأشر بحال هكا. هادو عاوتاني هادو هذاك المهم الديكورات الا بغيتي تكريهم زعما باش يبقاو يدوروك هنايا في ال park لداخل، حقاش park راه كبير، يعني تمشي كنتي كتمشي على نفسك راك غادي تعيا في ال park. المهم نمشيو دابا، غادي نمشيو واحد الشركة ديال ابل اللي كاينه هنايا، حقاش قريبه ما بعيداش بزاف، وهي كتعتبر يعني من اكبر الشركات ديال ابل اللي كاينه هنايا في نيويورك. المهم حنا نمشيو نشوفوها ونصورو لكم. المهم غنخرجو هي الشركة ديال ابل، وحنا غادي ندخلو ليها ونصورو لكم يعني الاسماء كي دايرين. É, você paga 2.500. الثمن بالنسبة حتى الناس اللي كيبغيو يشريو 50 دولار الشهر، 24 شهر راه Caralho, eu acho que vou fazer isso agora. I had to wait 13 years. Vou dar o meu aqui Pro Max. Deixa eu ver aqui, 8, 56. Ô, cadê, porra? Você fica pegando ele. Calma, cara, agora tá nervoso, rapaz, tá sem comer. Tá doido aqui. O meu é 15 Pro Max. É, eu quero pegar o 17. Quanto é que eu pago? Porra, 700 doletas. É 500 doletas, velho. Meu celular não fica por R$ 2.500. Entendeu? O meu é o 15 Pro Max. O branco é mais bonito. Eu não gostei. Claro, velho. Aqui, chegou aqui, trocou, deixou o meu. Você vê que o meu tá novinho, velho. هو صراحة في المحلات كاملين، في store كامل عندهم تقريبا نفس الثمن. اللي هادو قادرين ما تلقاهم حتى في الصغار، تلقاهم غير في الأرض. هادو الصراحة بديت كنجربتهم واعرين بزاف. يعني فيهم واحد ال qualité اللي واعر بزاف، يعني احسن بالنسبة للخضر بحال هكا فعلا كيفاش. Tubarão. تخلص والو. 3500 دولار شحال تقريبا. يعني صراحة زوين. إلا جيتي هنايا في store تجربهم، صراحة التجربة ديالك زوينة. من بعد ما دابا خرجنا من store، غادي نمشيو واحد المحل اللي كان في سبايدر مان 2، اللي هو واحد المحل ديال بيتزا اللي كان خدام فيه هذاك بيتر باركر. غادي نمشيو نشوفوه دابا، اللي سميتو جو بيتزا. نمشيو نشوفو واش داوا عندو خاوية ولا عامرة، وجميع حيت كيكون ديما عامر. نمشيو نشوفو نجربو زارين. So هو المحل الخوت، احنا وصلنا ليه، هذا غادي نمشيو دابا نقدر. ومن المحلات اللي كيكونوا عامرين، يعني كتلقى عليه الصف، صعيب تلقاه خاوي. المحل صراحة عامر بزاف، صعيب تلقى بلاصتهم. هذا هو المحل، ديما عامر، الناس كتكوموندي هنايا بزاف. هنا الأجواء ديال المناصب، يعني الناس خارجة. لحقاش صافي من دابا غادي نمشي، باقي تابعني شي حوايج، غادي نمشي على الدار. دابا انا نمشيو على البلاصة فين كيكونوا عامرين بزاف. من هاد المنطقة سميتها تايم سكوير. يعني هو صراحة من الحاجات اللي كنكره هما البلايص اللي كيكونوا عامرين بزاف، ما كنلقاش فيهم راحتي، يعني كنتخنق في البلايص اللي كيكونوا عامرين. Mais كاين كيعجبو هادشي، كيعجبو انهم البلايص اللي كيكونوا عامرين وهذا. كنتمنى ان هادشي يكون عجبكم. مازال غادي نوريكم شي حوايج ثانية، يعني باقا ما وصلناش للنهاية ديال الفيديو. دابا نوريكم شي حوايج اخرين عاد باش غادي نساليو الفيديو. هنا كيكونوا الناس كيديروا دوك العروض، يعني العروض اللي كيبقاو يديروهم على الزنقة، يعني كيكون عامل شي حاجة بقى يتصور معانا، كيكونوا غير هنايا. إذا كان كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات ما تنساوش like، subscribe، بارطاجيو مع عشرانكم، وكتبوا في الكومنتيرات شنو بغيتو ندير الفيديو الجاي علاش. عطاوني الفكرة علاش بغيتو ندير الفيديو الجاي، وإن شاء الله زعما نصورها لكم. هنايا في الليل كيكون زوين، زعما رجعت هنايا في الليل نقدر نصور لكم شي حاجة، mais الليل عندي أنا خدام ما مساليش الليل. المهم نحاول نصور لكم شي واحد تكون قضية زوينة. الخشبات اللي كاينين هنايا. ولكن كانوا مثلوا داك، كاين مقالة ديال سبايدر مان، حتى هو كانوا مثلوا شي لقطة هنايا، كانوا داروا في البداية فاش كان جا ممكن تسمع، كنظن هي هذه من أكبر المكتبات اللي كاينين هنا. كاين الناس. من أكبر المكتبات هنايا، الناس كتدخل كتقرا وكتبغي تقلب على شي كتاب ولا شي حاجة. مازال كاين. يعني كاين بزاف السياحة. التليفونات القدام كانوا في. المهم، هذا خرجت من النهاية ديال الفيديو ديالنا. ما تنساوش واحد like، subscribe، بارطاجيو مع صحابكم إلا عجبكم الفيديو. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. هنايا فعلا هنايا بغيت نبقى نصور لكم ما يتلبس، وعندي شي حوايج كي خاصني نقضيهم، كي خاصني نخرج توضرت هنا. دابا نبقى تابع الناس. المهم، خليكم.